يلي كان لازم اعمله من زمان. شو بيك؟ شو صاير لك؟ بدي اياك تروحي معي هلا من دون ما تحكي ولا كلمة. لوين؟ مش مهم، المهم نكون سوا. عماد ما فيي. رنا حكينا كثير، ما بقى بدي حكي. رنا اذا بتحبيني اثبتي لي هذا الشيء. عماد انا بحبك، بس مش هيك، مش بهالطريقة. انا لو فيي اهرب معك كنت هربت معك من زمان، وما كنت رحت تزوجت وعملت كل هالتمثيليه تاوصل لك. بتعرفي شغله؟ هذه التمثيلية بلشت تحسها حقيقة. شو قصتك رنا؟ انت بتحبيني ولا بتحبيه؟ مش عم بفهم عليك، رح تجننيني. لازم شيء. رنا اخر همي العالم، اخر همي انه نحن بالشارع، مشي معي. لو ما بدها تروح معك ولا؟ اطلعي بالسيارة رنا. اجى البطل. اطلعي بالسيارة عم لك. اتركها ما خصك فيها. شي من هون احسن لك. عماد، عماد الله يخليك تفل، بترجاك تفل، ما بدي مشاكل please. شو خايفاني منه؟ عماد فل من هون احسن ما تبهدل حالك. قل لي، قل لي قد ايه دفع لك جهاد؟ قد ايه بعت حالك؟ ما تخاف، انا بدفع لك اكثر منه، بس اتركني فك عني واتركني انا وحبيبتي. لكن خلاص بقى، خلاص. ماشي يا حبيبتي، ماشي. لا انت شكلك ما رح تمشي بالذوق. عماد، عماد بترجاك، بترجاك تفل please، ما بدي مشاكل بقى please. هلا صرت انا اللي عم بعمل لك مشاكل رنا؟ بدك تتركيني تروحي مع هذا التافه؟ بتعرفوا شو؟ بلشت تصدق انه انتم عن جد بتحبوا بعض. عماد، عماد please ما تجن، please شو بيك؟ لا حبيبتي، ما رح اتركك لحالك، ما رح اتركك. وانت يا رخيص، قد ايه بدك ادفع لك لتفل عنا وتتركني انا وحبيبتي ننبسط مع بعض؟ لا انت واحد حقير. ليك ولا رخيص، انت الشخص الوحيد اللي ما بحق لك تحكي عن الحقارة. بتعرف ليش؟ لانك واحد تافه بلا كرامة. اصلا لعبتك اللي عم تلعبها بتبينك قديشك تافه. ما رح يكون اسمي عماد اذا ما بمسح الارض فيك يا كلب. سمعتي كيف كان.